انا عارف انك ما بتحبش تروح لدكاتره. هقول لك على 3 حاجات مهمين جدا ولازم تطمن عليهم، وتقدر يا سيدي تتابع نفسك بنفسك. بسم الله والصلاه والسلام على اشرف خلق الله. بص، انا عارف ان مشوار الدكتور ممكن يكون تقيل عليك. سهل جدا انك تقيس ضغطك وانت معدي على اي صيدليه. اتاكد ان جهاز الضغط معتمد لو كان ديجيتال. تابع تعليمات قياس الضغط اللي شرحناها قبل كده بالتفصيل، وشوف الصيدلي هيقول لك ايه. لو طمنك خد بعضك وروح، لكن لو قال لك ان ضغطك عالي ساعتها هتضطر تجيلي. حلل سكر، صايم او فاطر او عشوائي. لو لقيت القياسات كويسه يبقى تمام وتابع كل فتره. لو لقيت حاجه فيهم عاليه ساعتها هتضطر تجيلي. اعمل صوره دهون كامله. لقيت النتائج في المعدلات الطبيعيه يبقى تمام. ولقيت حاجه عاليه تعالى وامرك لله. وافتكر دايما مش معنى اننا لقينا حاجه عاليه اننا محتاجين علاج. في حاجه اسمها تنظيم اكل وممارسه رياضه وشويه حاجات كده هنتفق عليها قبل ما ناخد قرار العلاج. اهتمامك بصحتك مش رفاهيه، والحاجات اللي قلت لك عليها كلها سهله وبسيطه. اعتقد يعني سهل جدا انك تطمن عليها من غير ما تروح لدكتور. ادعي لوالدي بالرحمه والمغفره، وادعي لاهالينا في فلسطين والسودان وسوريا ولبنان بالصبر والثبات، وقول لي امتى اخر مره قست فيها ضغطك او حللت سكر او دهون. دمتم بصحه وعافيه.